Voilà. السلام عليكم خوتي وجميع المشاركين تاعنا، مرحبا بكم على قناة هويريسات. كي راكم؟ لاباس؟ سمحوا لي طولت عليكم، هذه يومين ما درناش فيديو. كيما راكم خوتي، زعما هاد نوريكم تسمى باش تفهموني direct، غادي غير من الصوت تعرفوني واش راني حاب ندير الفيديو. هو باين العنوان واش هو، ولكن تسمى غادي تفهموني. ها هو استطعنا زعما الحمد لله بتوفيق الله. وكاين واحد الصديق دار لي commentaire في الفيديو، و même اتصل بيا في la page فيسبوك وقال لي هاكيش الطريقة، وزاد هو عاونني باش ندير لكم حتى هذا الفيديو هذا باش تشوفوا الطريقة كيفاش تقدروا تدخلوا les applications اللي متاحين لنا باش تخدموا بهم في ال télé تاعكم Iris Smart، la série E3. كيما راكم تشوفوا حتى la série G6 même minute تقدروا ديروها خوتي. كيما راكم تشوفوا voilà، كيما غادي تسمعوا الصوت تاعي لهيه، هو سكايب عندي في التلفاز، ولكن سيد ندير له la cam ما حبش يطلع، je sais pas pourquoi، مازال ما حوش كيفاش. ولكن دروك رايح ان شاء الله نوريكم غير كيفاش تانستاليو les applications في الجهاز تاعكم. هذا الصورة اللي راكم تشوفوها هذا تاع PC تاعي اللي من لهيه، وراني داير l'arrière les étagères كيما راكم تشوفوا. هذا هو خوتي، هذا هو. حنا اللي يهمنا بزاف كيفاش انستاليو les applications. Bien sûr نخرجوا complètement من هاد la page، c'est normal. مازال ما كوبيش l'appel، سبحان الله سكايب راه عاد عندي طالع تما، يلزمنا نكوبيو l'appel. تقدروا حقا تقدروا تخدموا ب souris عادي كيما راكم تشوفوا خوتي. انا راني داير la souris تاع télécommande intelligente، هذيك la télécommande اللي فيها clavier. Voilà خوتي كيما راكم تشوفوا الجهاز ها هو باش نوري خوتي. تمشيو الجولف تي في، جوليف تي في، الجوليف تي في كي تدخلوا لها، عذرا ماشي جوليف تي في، عذرا. تمشيو App Store، يعني هادي App Store كيما راكم تشوفوا. Voilà App Store، ديروا applications، هنايا تجيو ديروا ال applications هادو هما. حنا واش نحوسو على هاد l'application راهي هنايا، يقول لها Smart. هاد ال Smart هادي خليوها تطلع، انا déjà راني مانستاليها عندي. نتوما رايح تكليكيو ديروا installer، تخليوها télécharger normal، ما تطولش، normalement واحد ما فيهاش بزاف، فيها 13 ميغا في ساعة تطلع. تمشيو كي تكمل ان شاء الله ديروا open كيما راكم تشوفوا خوتي. هذا هو، تعصروا open وتطلعوا، غادي يطلع لكم. كاش حاجة. هذا هو، ديروا كيما راكم تشوفوا. هذا هو، تجيو هنا ديروا applications، هنا ديروا all، هنا تحوسوا les applications اللي تحتاجوهم. حنا واش نحتاجو بزاف، عندك كاين نوريكم في الاخر كامل. سكايب normalement اللي طلعتو في هاد التلفاز هذا راهو موجود في الاسفل. ما نديروش all، نديرو les catégories. Communication، normalement communication كيما راكم تشوفوا ها هو سكايب، تعصروا عليه. انا puisque il est installé ما تقدرش نوليو تحبوا ديزانستاليو نوريكم، ولكن راح يطلع لكم installer ولا installer. كي يكمل l'installation راح يكتب لكم ouvrir، normal تكملوا les étapes تاعكم. هذا هو خوتي. حاجة واحدة اخرى. نحتاجوها. انا كما وراني الصديق هذاك اللي قلت لكم عليه في اول فيديو، نديرو all applications باش طلع لنا l'application هذه اللي نحوسو عليها. واش رانا نحوسو على الشريط باش نفوتو les applications اللي رانا حابين directement من التليفون. Normal حي recevoir، انا بعثت له 3 ولا 4 applications سيتوها. Voilà الشريط il est là، راهو هنا الشريط كيما راكم تشوفوا، هذا هو، il est installé. نديرو ouvrir كيما راكم تشوفوا. Voilà، كيما تاع portable، c'est pareil، c'est le même. كيما راكم تشوفوا envoyer et recevoir، تكليكي وديرو envoyer من التليفون تاعك، من application تاعك directement. يكون عندك application تحب تطلعها، كيما انا واش طلعت application par exemple طلعت Mon Bureau. Mon Bureau هذه c'est une application pour regarder les chaînes. هاي نوريها لكم وش هي وكيفاش تخدم. طلعت حتى امبراطور ولكن ما حبش تخدم لي، لان هاد تاع التليفون ماشي كيما compatible مع التلفزيون. هنا نولي ندخل لهم، نطلعو هنا mes applications، Mon Bureau هاي هنا كيما راكم تشوفوا. نختارو sport. حنا bien sûr حنا les Algériens وحنا كاع les Arabes نحوسو juste على sport وين نتفرجو قنوات المشفرة. يعني نقدرو دروك نطلعو beIN Sport 2. Voilà نسيو beIN Sport 2 ونشوفو ça marche ça marche. Voilà ال qualité d'image. نفكركم خوتي، نفكركم بحاجة باللي راح تتمشى ب la vitesse تاع connexion. انا عندي غير 2 ميغا هنايا، يعني l'image كيما راكم تشوفوا عيان. Ça va quand même تقدر تتفرج بعدا quand même، من والو تقدر تتفرج، يعني ما تخلص ما غادي دير حتى شي. سكاي هادو normalement jamais جربتهم، انا كنت نجرب في هاد l'application غير beIN Sport. هذا هو هاد l'application هادي فيها بزاف les catégories des chaînes. هذا هو خوتي، هذا هو جبنا لكم اليوم، هذا هو جبنا لكم اليوم خوتي. ما تنساوش دعونا معاكم ودعوا للصديق هذاك اللي واسمو عبد الاله، دعيو له تا هو ربي يجازيه. رانا هنا رانا غير نوريو للناس برك. ما تنساوش ابونيو معنا الا وصلكم جديد خوتي ان شاء الله، وديروا j'aime باش دعمونا ان شاء الله، و toujours نعطيكم حاجه جديده ان شاء الله. السلام عليكم، نهاركم مبروك، الى فيديو لاحق ان شاء الله.